بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. هذا هو لقاؤنا السابع مع البحر الموعود في المواثيق والعهود لسيدي العارف بالله عبد الوهاب الشعراني رضي الله تعالى عنه وأرضاه، بمصر المحروسة، الثاني من ربيع الأول 1440، العاشر من نوفمبر 2018. وما زلنا مع العهد الثاني من عهود هذا الكتاب المبارك الذي شرعنا فيه في اللقاء السابق. أخذ علينا العهود أن لا يجيب أحدا للصحبة الخاصة بالمريدين الصادقين إلا بعد امتحانه بالأمور. ونواصل رحلتنا عند قوله صفحة 44: ولما علم صلى الله عليه وسلم أن لمحبة الناصح مدخلا عظيما في حصول الهداية. بيجيب هنا بقى يدلل من السنة النبوية على الفكرة التي ذكرها والتي تناولناها في اللقاء السابق، إنه كيف إنه لابد أن يكون للشيخ محبة في قلب المريد تتجاوز كل محبة، كل محبة في من محب الولد والأهل والمال، حتى يستطيع أن يخرج الدنيا من قلبه. طيب، السؤال بقى المهم، وده موجود في السنة، ولأن القاعدة عندنا أن هذا الطريق مشيد على الكتاب على الكتاب والسنة، وأنه ليس في هذا الطريق من عهد ولا قول ولا فعل ولا أدب من الآداب إلا ولها أصل أصيل من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وكأن سائلا يقول: وما الدليل على هذا؟ فيجيب الشيخ الشعراني فيقول: ولما علم صلى الله عليه وسلم أن لمحبة الناصح مدخلا عظيما في حصول الهداية بسرعة دون بطء، قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من أهله وولده والناس أجمعين. لا يؤمن الإيمان الكامل، يعني من شرط كمال الإيمان، كمال الإيمان هو درجة الإحسان، وكمال الإيمان هو الذي يسعى إليه الساعون في هذا الطريق، حتى أكون أحب إليه من أهله وولده والناس أجمعين. فإذا كان كذلك استجاب لأوامر الله وأطاع رسول الله فيما أمره به أو نهاه. والشيخ ما هو إلا نائب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك. ولهذا يقول الشيخ المؤلف رحمه الله: ومعلوم أن جميع الدعاة إلى الله تعالى نواب للأنبياء في تبليغ الأحكام وبيان الطريق الموصلة إلى دخول حضرة الله في الدنيا بالقلوب وفي الآخرة بالأجسام. يبقى الحضرة الإلهية ندخلها في الدنيا بقلوبنا وفي الآخرة بأجسامنا، ودخول هذه الحضرة لا يكون إلا باتباع الرسول صلى الله عليه وسلم، واتباع الرسول مرهون بمحبته، فمتى أحببته المحبة التامة سهل عليك اتباعه في كل أمر. فللنواب ما للأصول، لأن الوكيل حكم للوكيل حكم الأصيل. فللنواب ما للأصول من تلك المحبة بحكم الإرث. وإذا لم يكن شيخك وارثا للنبي صلى الله عليه وسلم
وقائما وتراه قائما مقام النيابة عنه، فما معنى لتشييخك له عليك؟ فللنواب ما للأصول من تلك المحبة بحكم الإرث ليجعل كمال الانقياد. المحبة تورث كمال الانقياد، والانقياد يسهل كمال الانقياد للشيخ، يسهل عليك اتباع الشرع فيما يأمرك به وينهاك مما يبلغك به شيخك. فإذا تمرن المريد، شوف الفكرة صناعة، صناعة ووسائل صناعة، ده الشيخ بيتمرن معاك، بتتمرن معاه على الطاعة والانقياد وكمال الانقياد وإسلاس القياد إلى الله سبحانه وتعالى. فإذا تمرن المريد مع شيخه، تظهر هنا الصناعة، صناعة الطريق في تمرين وتدريب. وكما يلقي الناس بقيادهم ويسلسونها إلى من يدربونهم ويمرنونهم في الألعاب الرياضية لتحصيل البطولات ونحو ذلك، فلماذا لا يسلسون قيادهم لمن يمرنهم على دخول حضرة الله؟ فإذا تمرن المريد مع شيخه ترقى إلى الأدب مع الله عز وجل، لأن الشيخ كالسلم للترقي. كل دور الشيخ أنه بيمرنك ويدربك، مدرب ليك وممرن، أو بعبارة أخرى الشيخ السلم اللي بيرقى عليك، ويكفيه شرفا أنه جعل ظهره لك سلما لترقى عليه. فلا بد من أن تتأدب له وتنقاد حتى تستطيع أن تستفيد. فيستفيد بأدبه مع شيخه ورضاه عنه إذا فرق مالا أو مددا مثلا على إخوانه وحرمه الرضا عن الحق تعالى. بيقول لك هنا بقى خد بالك إنك أنت لابد أنك تكون راضي عن شيخك فيما يتصرف فيه، فإنه قد يكون في بعض تصرفاته من الحكمة والاختبار لك ما يكون غائبا عن ذهنك. مثلا يجي الشيخ تجيله عطية أو تجيله نفحة ولا حاجة فيوزع ويسيبك، فإذا اعترضت على شيخك ولم ترضى عن تصرفه فمن أين سترضى عن الله وهو يوزع الأرزاق بسعة وقد يضيقها عليك ويعطي خلقه ما لم يعطك. هنا الشيخ بيمرنك على أنك ترضى عن الله، يبقى قاصد يجي مع المريد كده يجي مع المعارف الذين لا يتحملون هذا يعطيهم، ويجي مع الشيخ، يجي الشيخ مع المريد الصادق الذي يدعي الصحبة الخاصة فلا يعطي. فإن كان مريدا صادقا صاحب حقيقي فيرضى عن فعل شيخه لتمام محبته وتمكن محبة شيخه في قلبه. وأما إن كان مريدا صادقا فيقول شوف الشيخ يدي الدور ما يدينيش، وأنا اللي عامله شيخ ومصاحبه وملازمه وتعبت نفسي معاه في خدمته وبلف وبدور حواليه في كل حتة، يبخل عليا وما يدينيش ويروح يدي التانيين. طب يا ابني ما هو يريد أن يرقيك وأنت تصحبه على الترقي في الآخرة وليس الترقي في الدنيا، وليس على أن تثاب على فعلك بفتوح دنيوية، وإنما تثاب على صحبتك بفتوح الآخرة. فيستفيد بأدبه مع شيخه ورضاه عنه، الرضا عن الله سبحانه وتعالى. بعد ذلك فيبقى الشيخ هنا سلم في تصرف زي كده، يبقى الشيخ سلم من الرضا تنتقل به من الرضا عن الشيخ إلى الرضا عن الله سبحانه وتعالى. تعالوا نقراها تاني بقى. فإذا تمرن المريد مع شيخه ترقى إلى الأدب مع الله عز وجل، لأن الشيخ كالسلم للترقي،
فيستفيد بأدبه مع شيخه ورضاه عن شيخه إذا فرق مالا أو مددا مثلا على الإخوان وحرمه، رضا عن الحق تعالى إذا حرمه رزقا أو حاجة احتاجها. ومتى تكدر من شيخه إذا أعطى غيره ولم يعطه وقف عن الترقي. إذا تكدر عن شيخه يقف عن الترقي، بل نزل لأسفل مما كان. ويستفيد بصبره على غضب شيخه الصبر على غضب الحق تعالى حتى يرضى. شوف هنا الشيخ ممكن يتظاهر بالغضب على المريد. لماذا؟ يعلمه أن يصبر على ما قد يظنه من علامات غضب الله تعالى، فيصير يترضى الله سبحانه وتعالى ويطلب رضاه ورفع غضبه عنه، فيتعلم الصبر على ذلك. فهنا برضك الشيخ يسلم له يعلمه: ويستفيد بصبره على غضب شيخه الصبر على غضب الحق تعالى حتى يرضى. المريد الكذب بقى، وده نراه كثيرا، أول ما شيخه يغضب عليه ويزعق فيه يقول هو بيتخلى علينا ليه كده؟ هو بيتحكم فينا كده ليه؟ هو اللي بيعمل فينا كده؟ ده الشيخ قلبت نفسه علينا، لا كذا لا كذا، ويقوم خارج عن صحبته. الناس مش فاهمة الصحبة الخاصة. الطبطبة بقى ده خليهم بقى في المعارف اللي هم لا يساقون إلا بالطبطبة، إنما الصحبة الخاصة عاوزة معدن من ذهب، وعاوزة محبة تامة متمكنة في القلب، وإلا لن يستطيع أن يتحمل مشاق التربية. اركن بقى مع المعارف، اركن مع المحبين كده بالمحبة العامة، ومشوها محبة، ومشوها معرفة. ولا داعي لأن تدعوا أمرا لم تقوموا بشرطه. ويستفيد بصبره على غضب شيخه الصبر على غضب الحق تعالى حتى يرضى. ويستفيد بأدب مواصلة شيخه له أدب مواصلة الحق تعالى له، وهكذا في كل أمر. فالشيخ كما قلنا تمرن، يتمرن المريد مع شيخه ومع الأدب مع شيخه على الأدب مع الله سبحانه وتعالى. طب وإحنا محتاجين ده؟ أيوة محتاجينه، لأنه الشيخ بالنسبة لك في عالم الشهادة، والله سبحانه وتعالى في عالم عالم الغيب والشهادة، ولكنك ستتعلم الأدب معه غيبا وتلزمه غيبا، وحتى تترقى إلى التزام الأدب مع الله سبحانه وتعالى، وحتى يكون الله سبحانه وتعالى حاضرا معك في عالم الشهادة وأنت دائما في حضرته سبحانه وتعالى. هذا يحتاج إلى تمرن ومراس شيئا فشيئا من الشيخ حتى يخرج من البين. خد بالك إن الشيخ في الآخر بعد ما يمرنك ويدربك وتتخذ ظهره سلما لك للترقي إلى الله، يخرج من البين ويصير يطلب أن يفطمك عن صحبته لتصحب الله سبحانه وتعالى وحده. يقول المؤلف رحمه الله: فمحب الدنيا ومقدمها على محبتنا محبة الشيخ وعلى ما نأمره به من أعمال الآخرة ماله وجهه لحضرة الشياطين وظهره لحضرة الأنبياء والملائكة والعارفين، فلا ينتفع من شيخه بشيء لعدم تصديقه له وإيمانه بكلامه، وإذا لم يكمل له تصديقنا لا يصح له تصديق الله ورسوله من باب أولى، لأن الشيخ هو الذي يبلغه بأحكام الشريعة وبأدب الشرع في هذا الفعل أو ذاك أو ذاك.
وإذا لم يكمل تصديقه لشيخه فكيف سيصدقه فيما يبلغه به من أحكام شرع ربه. محب الدنيا ومن يقدمها على محبة شيخه في حضرة الشياطين، وجهه لحضرة الشياطين وظهره مد ظهره لحضرة الأنبياء والملائكة والعارفين، ثم يشتكي بعد ذلك قسوة القلب. ما أنت يا فندم اللي عامل كده في نفسك وقاعد مدي ظهرك للنور ووجهك للظلمة، قاعد في حضرة الظلمات وحضرة الشياطين ومدي ظهرك لحضرة الأنوار والرحمات. فمحب الدنيا ومقدمها على محبتنا وعلى ما نأمره به من أعمال الآخرة، وجهه لحضرة الشياطين والعياذ بالله، وظهره لحضرة الأنبياء والملائكة والعارفين. ومن ثم طبيعي بقى لما هيبقى في الوضع ده فلا ينتفع من شيخه بشيء. هينتفع منين بقى بشيخ وهو ايه مد ظهره لحضرة الايه الملائكة والأنبياء والعارفين؟ فلا ينتفع من شيخه بشيء لعدم تصديقه له وإيمانه بكلامه. وإذا لم يكمل له تصديقنا لا يصح له تصديق الله ورسوله من باب أولى لعدم دخوله حضرة التصديق. مهم أوي الكلام ده، وبعده عنها. ناخد بالنا إنه الحضارات متعددة، والحضارات بتبقى بعضها أحيانا بيبقى كالدهليز لبعضها الآخر. يعني الطريق الموصلة، الطرق الموصلة، الدهليز، الممر الموصل من حضرة إلى أخرى. فالشيخ كالدهليز، وتصديق الشيخ دهليز لتصديق ممر لتصديق الله ورسوله. ومن لم يدخل حضرة التصديق أصلا فمن أين سيصدق بأحكام الشرع؟ ولهذا تلاقيه يتفلت ولا يطيع ولا يستطيع أن يحمل نفسه على محبة الله ولا على محبة رسول الله ولا على الرضا بشريعة الله ولا على الرضا بقضاء الله وأحكامه. وإذا لم يكن له تصديقنا لا يصح تصديق الله ورسوله من باب أولى لعدم دخوله حضرة التصديق وبعده عنها. ومثل هذا فإيمانه باللسان دون القلب، كما هو شأن المنافقين، فإنهم لما بعدوا عن حضرة التصديق صاروا في الدرك الأسفل من النار وتحت أطباق اليهود والنصارى، وما صاروا فيه إلا لكون حضرتهم في التصديق كانت أبعد عن حضرة التصديق الخاصة باليهود والنصارى للعب هؤلاء المنافقين بالدينين. المنافقين لعبوا بالأديان كلها، فصاروا في الدرك الأسفل من النار بسبب كون مسافة بعدهم عن حضارات التصديق أبعد ما يكون. ولو صرحوا بما في قلوبهم من عدم التصديق كاليهود والنصارى لكانوا في طبقتهم ولم ينزلوا إلى الدرك الأسفل، نسأل الله تعالى العافية. فهنا المنافقين إنما كانوا في الدرك الأسفل من النار لأنهم أظهروا التصديق باللسان وكذبوه بالقلب، فكانوا في الدرك الأسفل من النار. وكان من أبرز وصرح وأعلن عدم تصديقه بنبوة النبي صلى الله عليه وسلم حاله أحسن من حالهم. ومن هنا
كانت هداية الكفار أسهل وأهون على الدعاة إلى الله تعالى إلى دين الإسلام من هداية المنافقين. ولذلك ما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى دخل أكثر اليهود والنصارى في العرب، ما كان منهم من العرب، في دين الإسلام، وتخلف غالب المنافقين الذين كانوا في المدينة فبقوا على نفاقهم إلى وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. وتأمل يا أخي إيمان الصحابة رضي الله عنهم لما كان في غاية الصدق الذي لا توقف ولا شك فيه، كيف بنوا أساس دينهم من أول ما رأوا رسول الله، وصار ما أخبرهم به من المغيبات الدنيوية أو البرزخية، البرزخ هو الذي بين الدنيا والآخرة في القبور، يعني ما بعد الانتقال من الحياة الدنيا بالموت إلى حين البعث، ده بنسميه البرزخ، كأنه رأي عين لا يغيب شهوده عنهم. وتأمل إيمان غيرهم كيف تأخر بناء الدين الحنيفي عليه، ولم يصح وضع طوبة واحدة في أساسه حتى شابت لحية أحدهم، بل غالبهم يموت ولم يتم له كمال التصديق، كما يعرف ذلك بالمحكات الآتي بيانها قريبا إن شاء الله تعالى. يقول هنا إيه؟ هي الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إيه اللي ميزهم عن غيرهم؟ قال إنهم كانوا في غاية الصدق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، صدق بلا توقف، صدق بلا إيه؟ بلا توقف ولا شك. ما يخبرهم به رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤمنون به بلا توقف. إنما النهاردة تيجي تخبر الناس بما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيتوقفون فيه ولا يقبلونه ويردونه عليك، ويبتغون أن يردوه بعقولهم وبما في قلوبهم من قسوة وغفلة، فلا يتقبلون من رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أتاهم به. الصحابة لم يكونوا كذلك، وإنما كانوا في غاية الصدق الذي لا توقف ولا شك فيه. انظر كيف بنوا أساس دينهم من أول ما رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن ثم صار ما أخبرهم به من المغيبات الدنيوية أو البرزخية أو الأخروية كأنه رأي عين لهم لا يغيب شهوده عنهم. في المقابل تأمل إيمان غير الصحابة كيف يتأخر ولا يتم أبدا، بل بعضهم يصير حتى يشيب أو يموت ولا يصل إلى كمال هذا التصديق الذي كان للصحابة رضوان الله تعالى عليهم. يقول هنا كما يعرف ذلك بالمحكات، المحكات اللي هي الاختبارات يعني التي يذكرها لنا ويقول لنا أو ينصحنا أن نضع أنفسنا في هذه المحكات ونختبر بها أنفسنا لنرى صدق التحقق بهذا العهد. وإلى هنا نكون قد بلغنا ختام هذا المجلس المبارك، وهو المجلس السابع من كتاب البحر الموجود في المواثيق والعهود، السبت 2 ربيع الأول 1440 10/11/2018 بمصر المحروسة. والحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداهم إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.